السلام عليكم، خير عليكم اخوتي وخياتي، وكي راكم دايرين؟ ان شاء الله قاع تكونوا بخير وتكونوا مهنين وبصحه جيدة. مرحبا بكم عند اختكم فاطمة، ونقول لكم صحيتوا بزاف. نشكركم كامل على تعليقاتكم، ربي يحفظكم خياتي، وعلى حبكم ودعمكم وتحفيزكم. جمعه مباركة على الجميع. بسم الله، ونصلوا ونسلموا على نبينا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. قصة جديدة وفيديو جديد مع خياتي وخواتاتي. خياتي وخواتاتي مش هكا دايرة، هذه في زوج عندهم نفس المعنى، صديقاتي خياتي خواتي، ربي يحفظكم. المهم يا خياتي، قصة تاع اليوم، الاخت اللي تقول لك اللي ما اللي فرزتني على خوتي، هذه كاينه، هذه زعما راهي كاينه، ولكن بعض الاحيان نحيروا يعني كيفاش ام تفرز كما يقولوا ما بين كبده وكبده، قاعد تمرغوا في كرش وحده وزيادة وحده وحم واحد ايوا وتسيبي زعما قلبي يميل لواحد. انا كنت نسمع، بصح كي وليت ام ما هذه الصفة والله ما عندي، ما عنديش. ما قلت لنا هذوك فايتك وديروها، حويجينا وفهموني وقولوها لي في التعليقات، ما نجمش انايا كاع يكونوا متلايمين وكاع كيف كيف وكاع حب واحد، مش عارف. من قبل كنت نشوفو قبل ما نولي ام، الله يرزق كل محروم ان شاء الله، بصح كي وليت ام حكايتي انا تنجموا كيتي والله ما نجم انا، وكذبش عليكم، قاعد داين فتاته فتاته من ذاك القلب. خايتي ديروا لي نتوما فاني فتاته، جابوا فتاته تعليق واشتراك، ربي يحفظكم ان شاء الله. يلا بسم الله ونبداو على بركة الله هذا القصة تاع الاخت. والاول حكاية حكاها لها باباها كما يقولوا بعد معاناة، عيا يدس يدس وقالها ها كيفاه الام تاعك علاش تعاملك كيما انا الاولى في خوتي. دروك هي راهي normal وكاع ولاباس عليها وبالحمل وش صاري فيها ومتمنيه ودايره في راسها عندها ولد، هكا اللي بغى بغى واللي كره كره، عندها ولد في كرشها. صح نهار اللي زجت بنت اللي هي انا ما عجبهاش الحال، حران قران لا تجي في حجري ولا نرضعها ولا نحوس عليها، وردوها من قبل تقول لها ام هاي بنيتي اللي جداتي بنيتي علي الشيطان يا بنيتي بنيتك. قالوا سيدي غير ولاو غير من اكتئاب الولادة، نقبضها نعطيها طريحه ولا اكتئاب الولادة زين، هذاك هو الدواء تاع الاكتئاب تاع الولادة. كيتك جاتك ملك الله الله هديه من عند الله ترفضي فيها، وجوه الشر بنيتي ما ينفع فيهم كما يقول لك والله الخير ربي مده وانتم بعد ها ربي ها ربي ها الخير ها الخير، مش هذا رزق نرزقه رزق ولا لا. ها بني خياتي ولضوا عليها، ابا قالها تيتي شرايدي لكاع كيما هاك يا كيتي صح، والكرش اللي تجيب الشيره تجيب الشير بركي من درت في راسي نجيب الشير نبدلوه ولا ذوك العجين نرجعوه دقيق ولا كيفاه، ها ما فهمتش انا دروك. تربيت حاسه بعدم الحب الاهتمام من طرف الام تاعي. شكون اللي رباني؟ صدقوني تقولكم رباني بابا. نعقل قلت لكم انا حليت على عينيه كيما هاك نمرض هو يسهر معايا يشرب لي الدواء يديني يسيبني جيعان يقول هذه على كي ديري لها هكا علاه، انا ما كنتش فاهمه ذاك القيس، هذه على كي تغبني فيها كيما هاك، هذه علاه. موراها جابت نحكي لكم جا خويا جابت الولد هكا يتين هذاك. المهم والولد الثالث زاوج زعما هي وزوج خوتها زاد فارسي، يعني تعذبت وطردقت وصرا فيها اللي ما يصرى. من ذاك التاريخ ما زادتش عيت تجري عيت تجري، قالها ربي سبحانه هذا مكتوبك. ذوك الشاشرة مامو عينيها حاسه انايا باللي هما خير من كي نبغي حاجة حتى نرسل واحد من خوتي يقولها نقولوا مشي ليا قول ليك. هما ترباو كيما كانوش يعرفوا باللي زعما منا تبغينا خير منها، يعني محتلين ذيك المرتبة. كانوا يهينوني بزاف، يضربوني، يتمسخروا عليا، كون ماشي بابا كي يكون ذوك الام هي الصح. اخاطش الاب راه دائما غايب، وين راه في الخدمة حوايجه ويجيب الكسرة ويجيب ويزيد يرفد الزعاف ولا الحيشتيه، وهو يبغيني لدرجة عيط لي غيما جيبي اختي دي علاه كتقلش فيها، دي علاه كدير لها هاك. نقول انا علاه تقول لي كيما هكا، هذه شي درت لها انا صح بنتها. بعد كيما يقول حتى وليت نقول لكم 12 13 سنة حكى لي. هي افهمت انا دروك ça y est، والفت تضربني، والفت تهيني، والفت تحش فيا، لا نوت لا ما نوتش، حتى ينوضني هو الصباح يقول نوضي تقراي، يفيريفي لي مسكين قرايتي، يقول لي كليتي اليوم راني عارف بلي ما عطاتكش تاكل. يا كيتي علاه نلومو على مرت الاب؟ ما نلوموش، راها الام شوفي خرجت عندو كيف نلومو على مرت الاب؟ كيتي انا ماكم تشوفوا نقولوا بحوايجي. الحمد لله يا ربي، لي والله العظيم احنا الحيوان اعزكم الله ونرحموه، ماشي لا بنادم. المهم يا خيتي ها قعدت في ذاك الزعف، وشوفوا صدقوني بالله لا ما عندي حتى ذرة حب من جهتها، صدقوني بالله ما عنديش، ما نبغيهاش، ما نبغيهاش، نصيبها طايحة ما نرفدهاش وما نحوش عليها. خلاص هي اللي ربتني على الحقد، هي اللي ربتني على الكره، على البغض، على الانانية. هي خاطش هي كانت انانية معايا، هي ما وكلتني ما شبعتني، كل مشي بكرني مت. كاع الناس يضحكوا عليها فاميلتها، الا خرجت ما تديني معاها، الا اقضي قضي غطي خوك وكلي خوتك خوت بالسيف عليك، شو الخدامة عندهم. وصلت حتى 19 سنة ما جبتش الباك العامي الاول، العام الزوج بغيت نعاود، قالت لي حرا نقرر لك كيفايت الباب، ها فوتي الباب وتشوفي كيفاه عندي. قال لها بنيتي خلي الطفلة، قالت له قلت لك هذه زوجها شراهي ما قابله دير عندي. انا قلت والله قيل الزواج ارحم. المهم قعدت في الدار، يا كيتي شيطتني ولايطتني، خطبوني من فاميلة جده اللي امها هي يعرف كاش كان ما قصتنا 13 يعرفوا بلي ملي زدت انا وش صاري وش ما صاريش. المهم ها صح اني جايتكم. وين وصلنا؟ هي الخطبة، هما قالوا ديك يعطوها لكم غير ب4 دورو، يعطوها لكم، يبغوها يحوسوا عليها مني تتزوج. شوفوا كي يستغلوا الفرصة، شوف شوفوا شفتوا. قالت لها غير تروحوا يمدوها لكم، ما رخيصة هذه ولا شتي، ما يحوسوا عليهم. امها تكرهها ديرتها خدامه عندها وعند خاوتها. يا بنيتي سكتي، روحي روحي خطبيها تشوفينا ما عطاتهالكش. بالفعل خطبوني، مدتني، قالت لهم باطل نعطي لكم كاش كسوه راهي عندها نخمل لها شوي شوي ودوها. با كيف هذا نصتها في الطريق، هذه هضره هذه بركات، تشوفي ما تزيدي ما تدخليش روحك في صواح لي خاضينك. قبلت انايا، شنو نقعد ندير؟ ها نروح غادي نهوم وصاي. بعد اللي يظلمك غريب بالك ما تنضريش بزاف، تنضري شوي بصح كي تجيك من قريب ماشي تنضري، تخرج فيك فكرة. ها بني خياتي ها تزوجت، طحت عند هذا الراجل، لا لا نسملح، لكن يعرف يدي معلومات من كي نتناشع انا وياه كيما اي زوجه وزوج، زعما نتناشع تا راجل كي جبدها لي يقول لي حتى امك ما بغاتكش. قلت له انا هذا الشيء مانيش حشمانه به ça y est، pourtant ما حكيتلوش سري. ها ورا قلت لك ما كي متزوجة بوك، ما كي متزوجة خوك، راكي متزوجة عدو بن عدو. خالتي ناس بكري قالوها، قلتها انا وحرزي غير سرك تمديه واحد. يلو كنت هاك قعدي في بلاصة وقوليها ونقول لك كلها من تشبعي بكا، تجمعي الادوات وتدخلي وتسكتي وما تحكيش. الراجل عمره ما يندار صديق ابدا، لا توريه سرك ولا تخبريه بدراهمك ولا قلتي خصوصيات وما تزيديش عليها. ما تزيدي انا نشري انا ندير، surtout لا كنتي خدام حبيبتي طلع على العظم يقول لك قليل. كيتي انا سكتي سكتي. الراجل اعطيها حقه كما بما يرضي الله، ما نزيد عليها ما نقص عليها. راجل اللي نتهلا فيه ونغسل ونطيب وندير كل شيء، بس وكي نمد دراهمي على مزاجي، انا نشري داري وانا نتهلا في دار، بصح ماشي نزيد له في جيبه. و surtout كي يكون خدام، كي يكون خدام هو دراهمه، هو دراهمي دراهمي، هو بالسيف عليه يصرف عليا، بصح انا مانيش بالسيف نصرف عليه. هذا الله سبحانه وتعالى يعني كيما نبغي انا. واذا زدت في ولادي ونزيد في داري، ماشي نزيد فيه هو. عمر الراجل وين لين داير صديق، هذه قالوها من جد الجدود. وتقولوا لي كاين وكاين، بنيتي علاش نوضي غادي تجمعي الادب، كلا كاين 1 + 1 كم يساوي 2، كاش واحد. هاني قلت لها شحال من قصة فاتت علينا حوايج روحي قالت له عندك ما تصيبي. خياتي تزوجت وقعدت معاه، جبت بنيه. من نهار اللي خرجت فتكم من الدار حلفت ما نرجعش لدارنا، حلفت ما نرجعش للدار. ولات تزيد تشوف هذه الكاميرا كي دايرة. عشت انا وذاك لا لا مليح، غير des fois كي هكا هذه العفسة يحطها لي عندني في نقول دخش روحك. بغي غير انت امك وخليها تبغيك غير انت، تخشك بيني وبين امها. سمعت خاطياتك، نوقف له ونزير روحي معاه بعد يسكت، بين نقعد نبكي لك ونقول لك ايه يما بابا تعايرني يليق لك. المهم اقعدت كيما هكا معاه، جبت حملت ما حوست عليا، زيدت ما حوست عليا، ما جات ليا، راهي غير تزيد تبهدل فيا كيما يقول. اللي ما يغيبش عليا واللي وتقولوا زعما نهار مسكين الا غاب نهار يميدي، الا ما جاش يعيط لي با الله يحفظه لي. قعدت انا وياه با مات الله يرحمه، قالت مات، انا قلت ربي يحفظه. المهم ها قعدت انا كيما هكا يجي ليا ويطلع لي ويقول لي شتيها العدوه لطيف ذا قلب عندها ولا شتيه، مازالوا دوك الشاشره يديروا فيها اللي ما يندير، خليها خليها ونسيتها. نهار اللي تقبضني ذيك العبرة كي نشوف الناس هكا مع مواتهم ويعيطوا لهم سليفاتي وعجوزتي كي تحوس على بناتها وكنبكي حتى نشبع حوايجي نشد هاي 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 غيبه خابيه. اي بعد نغسل وجهي ونستغفر ونعل الشيطان. هاكي تجيك بتدسيها لا ما تدسيهاش، حطي كاع فرغي قلبك، الدمعة تغسلها كي تغسل كي تجيك ذيك العبرة ابكي ابكي، قولها ونقول لك قولها ونقول لك. بعد من تشبحي اغسلي وجهك وروحي خدتي صلي زوج ركعات وحمدي الله وشكريه على اي نعمه راه عاطيها لك ولا ما عطالكش، فاني حمدي وطلبيه. الحمد لله على كل حال. ولا عندي زوج بنيات ووليد هما عينيه، كبروا خاوتي خياتي، اتزوج الاول وقعدت معاها. اي انا في ذيك الفترة مرض با، ولات ماش متهليه في شفتو غاب، نعيط له يا با وين راك، ولا يقول راني مريض. دوك انا راني حالفه على الدار ما ندخلهاش، ما نكذبش عليكم، حلفت وقلت ما نصومش 3 ايام على جالها، صاي ما ندير روحي دفنت هذاك العام ما نحوش عليها. غاب يا كيتي ويقول لي ما هي متهليه فيا، لا هي غير مع الشيشة وها غير تزكي عليا وراك قاعد وراك عامل حي عليا واللي عندها المريضة. كنتي ما ترفديش راسك راجلك وتقيسي مولا خايمتك ولا كيفاه. ناض ليا راجلي قال لي انتي باك مريض ما رحتي ما قلت له راني حالفه على الدار وعلى بالك من نهار اللي تزوجت على بالك، قلت لك ولادي معوضتهم على الحنان نموت. ثم حسيت روحي اني ام، قلت يعني هذه القلب من جابته، انا ولادي كون نصيب الريح ما يقيسهمش. قلت له روح جيب لي، روح جيبوا لي، لا بغا يجي معاك غير قول له. انا عيطت له في التليفون قلت له راه جاي وبين يديك وكاع تجي اروح عندي بريح شوية وروح. قال لي نجي صح غير بعثي. راح في الحق الزوج تاعي جابه، عطاتو له facilement، خملت له كعبه، قالت له ماناش طايقة مانيش نجم، ما انا جايتني في صحتي والذراري تبغيهم وتموت عليهم خلاطها شرك وليت لها حمو فما وتمدها لهم، هما متفرعنين عليها. جاب لي با وقعد عندي مسكين متهليه فيه بلا من عليك ربي وبالسيف عليا وما ننساش خيره اليوم الدين. يا وجات ليه، يا وسقسات عليه، يا طلعوا عليه ذيك الشاشره، يا وقول رحت نعيط لهم خلاص شركم باباكم ذا خدم عليكم قليل، حن فيكم قليل، يا كيتي انا ذا حيشتي ما تجوا تطلعوا عليه ما واه ماناش قاعدين واه. قلت لكم الاول تزوج وطاحت وحده الكنه شيبت لها المرار، يا كي لحقوني الاخبار عيش كاع فيها، نقول خلي هذيك تعودتي اللي ما كنتش انا نديرها فيها، خليها نديرها فيها بنت الناس. شوفوا درت لها الما في جهة والنعمة في جهة، تولي تدلقلها ونهار يتقزع فيها، تخبر عليها راجل يقولها نعلي الشيطان وقبضي بلاصتك، ما يزعفش على مرته يزعف على امه، ما تدوريش بيها هذه بنت الناس، ما تدوريش بيها ما تدوريش. حتى اللي قلت نفرق انا من امك نكرهها ربي نكرهها، تنكرها وقيل هذا المخلوق اخوتي ما نعرف كلمة ملائكتها ما نعرف الله اعلم. ها بني اني جايتكم فرقت، قلت نزوج الاخر، نزوجه يا وتلايم لهم، يا وتقلع فيها على روحها، يا اللي ما دارتهاش لبناتها ولا تدي فيها الكنينه وكنينها دايرين فيها الخل. قالت الاخرى الكنه اللي جات، قالت الاخرى انت الجنة وانا اكثر منك وقيله، قالوا حي عليا. هاي فاني في الزوجة وبراغي عندي محضر لهم عرس مريض مسكين، تقولوا لي انتي انا ما نحضر ما ندخل دارهم ما نحوس عليهم. تفركتت العيلة ورد الحنانه، حوسوا علي حتى نحوس عليهم. اقعد عندي بمورا زواج خويا ماشي بزاف حتى العام ولا حتى اللي توفى، والناس بتضحك عليها عندك قاصد راجلها قاصد راجلها قاصد راجل. زهت غير الشهرية يا حيه دار بيتمو يا حي ساعدك يا فعل الخير، ساعد اللي رقد مظلوم وما رقدش ظالم ما حواجي. المهم حتى اللي مسكينه دفنته بكيت عليه الجمر، هو وحسيته باللي راح من حياتي وكتافي تعريو، حسيت والله العظيم. ها هي تجي الكنه الزوجة قالت لها خاصك وقيله بديريني خدامه عندك ولا ديرني انت خدامه عند امك، هكا راهم يقولوا خيتي. فين شربتها المر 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 المر، شربتها فيه ما تغيظني ما والو. انا كي تجوني اخبارها نحوشك عليها، تخلي هذيك دعوتي يا وتفكرتني سنين ما شافتنيش وما شتهاش، ما تفكرتني. قالت لك الطفلة كيفاه يا مضراره ومش طايقة تقول تستشفى فيا، ما تخبرهاش. وكل موت تعرفوا وش جات غير كيما هكا، انا ما حوستش عليها، قالوا لي ها امك جيت، قلت لهم انا كاع ما شتهاش، جات عظمت لي انا لاجر، انا درت الموت عندي، ما عظم حوست عليا، ما عظمت لي لاجر في با ما والو، برا برا. وانا كنت حزينة ومانيش متكاكيه وندور على الصوالح وش صاري والضيف من جهة. حتى قالوا لي امك جيت، كيف انا حتى كاع ما جيتش، قالوا لي لا جيت كيف ما شتيهاش، قلت لهم لا شوفني فيها خليني منها، قلبي برد عليها حوايجي. خايتكم منكم تجيبوا ذو القلوب. كيتي انا هاني جايتكم خايتي، الصح الصح يا خياتي راني جايتكم فيها. هيا قال خويا الصغير تفهموا خوه، قال له الدار قاعدة نبيعوها، قال له تبيعها هي، قال له وما، قال له ما يا مش غير انا يا امك انت ثاني خليتها عندي، قال له لكن نتقاسموا سمانه عندي وسمانه عندك، سمعت؟ قال له كيما هاك، قال له كيما هاك، قال له صح ما تبيع لا الدار لا والو، نأجلوها شوية ومازال الحال وكاع على جال دراهم تقول لك تزيد في السومه، وانا كاع التفكير تاعهم وعارفين بلي انا ندي وانا نسمح لهم خاطي والله ماني سامحه لهم، الدور التالي نديه نلعب لهم وقيله. زهيتو غير الورث وزهيتو غير الشهرية وزهيتو. ولات تقول له هذه الكنه، تقول لحمها اللي هو خويا الكبير واحد ديها. تفاهمنا. قال حتى عيط لي خويا وقال لي انتي فاني بنتها لازم تتقاسمي معانا، هي دوك مرضت ما ولاتش بصحتها. انتي فاني، قلت لهم انا ما شدهاش. قال لي خويا ما يشمك، قلت له امك غير انت، انا ما يشمك، سمعتني؟ انا ما شدهاش. ولاو متناوبين عليها والكناين ما يرفدوش، كي يجيو ولادهم يسيبوها جيعانه، يسيبوها حاشاكم موسخه، تقول لهم امك انت، امك انت تهلا فيها، انا ما شمه، انا ربي ما يسقسينيش على عجوزتي، يسقسيني على امها. انت امك انت تهلا فيها، انت سهر معاها وانت بدل لها وانت غسل لها وانت في زوج يهضروا نفس الهضرة. يعيط لي خويا يقول لي ها شوفي ها شوفي، قلت له الله يسهل عليها. هي قالت ولادي مو عيني، وهي قالت ما عنديش البنت، قالت لا ما قالتش ما عندها بنت وما تنازلتش لحد الان، وقالت بنتي لحد الان وما قالتش بنتي، غير نتوما اللي وانا نجيبها عندي ومش باغيتني انا، علاه انا نحوس عليها. هيا وقعدوا كيما هكاك حتى يتفاهموا عليها، يصلعوا لها كواعطها. انا ما نعرف كاع الحي اللي داروهاش داو دوك الشواطين، الدار راهي مازال ما تباعتش، لاخاطش هي دي انا اللي تما عجرت لهم في الدار، هاو قالوا تدي ها وحزت اختهم انت خايتي. قلت لهم شوفوا والله ويتباعها وشو باغي لديت كيما تدي انت اللي تكتبها لك ربي، انا فاني اللي كتبها لي ربي نديها. يرفدوها تعرفوا ويحطوها في دار العجزة. واه هذيك الام اللي كانت تضرب عليهم وتقلعها من فمها وتمدها لهم مع اللي عمرها ومكسيتهم، اللي سهرت عليهم واللي فضلتهم عليا واللي عايرتني بيهم، ذوك رجاله ذوك سيادك هذوك ذيك تباني معاهم انت كانت تعايرني وتقولي غير الكلمة اللي تتحس واللي راني مازلت عاقلة عليها. واه انا من الاخبار قلت لكم انقطع حس خويا كاع، قلت صايرة مشادينها سكت تبريصانهم. حتى جا راجلي وصلوا الخبر، دار امك قال لي انت وين راكي؟ قلت له ما قال لي خوك ما راهش يعيط، لا عنده بزاف، خاطر قال لي هدايرها. قلت له شو كاين؟ شحال عنده معيط؟ قلت له بالك واحد الشهر ونص ولا فايت. قلت له قال لي كانوا يشتكوا امهم ودايرين النوبة عليها. واه قلت له حوجها وراه كلشي على بالك به. قال لي امك راه في دار العجزة يا كيتي. واه قال لي كاش كاع اللي ما سمعش خلات شرك احنا اللي ما سمعت شكون قال لك؟ الخبر على من يدرك. قال لي كنت ساحقي وخبروني الجماعة قالوا لي سيبتك راها ولادها حطها في دار حوجه. ذاك النهار كاع ما ننساهش، يا بكى اللي بكيتو. كما قالوا صديت للسما صدها بعيدة، صديت الارض ما انشقت ما بلعتني. غوي نبكي ونقول علاه كي تبكي، قلت له مانيش عارفه، اي بينت لي هذا البكيه وخليني نبكي يا حويج. قال لي شوفي روحي نقول لك، روحي جيبي امك، سمعتي؟ قلت له وانا نخمم فيها حويجي. قلت له حيشتي الاولى قارع نروح نعايرهم في زوج، مانيش طالقتهم بيهم بنساهم. ومن بعد قلت نبرد قلبي، فاهم؟ برد قلبي، ما كاع وين نبرد قلبي. قال لي صح دبري راسك، وصلني عند مخويه الاول ومخويه الزوج وديني ليه. رحت ليه غسلته غسيل الدواره، غسلته. انت صار ما عندك القلب ولا ما عندكش؟ انت ماشي كتبغيك وهو ولا لا؟ قال لي وانني خدام، انني معذور، نحير في الناس كي تهضر كيما هاك، انني معذور، انا الله غالب عليا، انا نظل خدام، وبنت الناس قالت لك ماهيش بالسيف عليا نرفد امك. قلت له درت رايها، يه ودرت رايها، خلي دار امك. قلت له هذه الام اللي شصرا فيها على جالكم. انا قلت له بعد ما عندها ما دارت لي، انا ما عندها ما دارت لي، انا قلت له كلمة حلوة ما سويتهاش من عندها، سمعت ولا لا؟ عقبتها غسلت، قالت لي سمعي لها غايضتكم وكديها عندك، ايه انت مدعويه، انا مدعويه. قالت لي عطي لك دعوه شر، اكيد حك جاية لي انايا ما رفدتيهاش عجوزتك، ما رفدتي حاوستي عجوزتك. قالت لي هضري على روحك، هضري على روحك. قالت لي انت لي بنتها، انا مدعويه اللي فيك دعوه امك، انا فيا دعوه امها، واه راهي عطيتها لك، رعي. قلت لها سقمي روحك، انا ما عطيت. قلت لها واه صحيح ما تبغيش زيدي عايريني بها هذه، غير عايريني، بصح راني نعاير فيك اللي قصتي عجوزتك، انت عايريني وانا نعايرك. ها رحت اخويا الزوج اللي درت فيه حاله هو ومرته، هيا رحت ليهم، رحت ذيك قالوا لي المدير ما راهش هنا، من نشوف قالوا لي لا دوك ممنوع، اروحي مع الصباح، روحوا تمو رقدوني ذيك الليلة. هاو دقتو ما مانيش عارفه كاع ذيك الحية اللي هزتني، ذيك الكبده ما حوايج اللي هزيتك. اني قاعدة ليلة كاملة نقول صاين على الشيطان، وغدوه ان شاء الله وربي برحمته. حوايجي قلت له ولادنا اش يقولوا؟ يقولوا جدينا في دار العجل 13 الناس ولا تقيس والديها هكا بكل سهولة، بكل سهولة. ربت وكبرت وشاطت وش دير وش دير. نهار تالي يقيسوا في امهم. قال لي غدوه ربي برحمته رقدي وسكتي. ها رقدت الصباح، سرحت ولادي راحوا يقراو، هيا رحت، هيا الحق صرنا المدير، رحت مع مولا بيتي، قلت له انا بنتها، وقال لي شكيتي؟ قلت له بين يديها. قال لي وين كنتي؟ قلت له ودي انا ما سمعتش كاع، يا وغي ناس الخير اللي هضروا، انا ما سمعتش كاع باللي قاسوا امهم. قال لي لا مش مقيوسه، راهي محطوطة عندنا وما راه خصها والو، دوك تشوفيها ودوك. قلت له معليش. قال لي تديها؟ قلت له نديها، نسني عليها ونديها. قال لي مشي تقولي دوري؟ قلت له لا نديها. قلت له الا بغات تروح معايا. قال لي عاد لا بغات، وعلاه ما تبغيش؟ قلت له الفايدة انا نلقاها ونهضر معاها، لا بغات تروح معايا نديها، الا ما بغاتش الله يسهل عليها. هي كي شفتها كيتين وتغلبني دمعتي، قلت له هايا عنكتها وقعدت نبكي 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 نبكي. تقولي انتي شكون؟ يا العاقه انتي شكون؟ قلت لها حوجي ما كيش كاع عرفتني، ما كي عرفتني، ما كي عارفه ريحتي، ما كي انتي انا كاع مانيش عارفتك، انتي شكون يا بنيتي؟ قلت لها انا بنتك، انا بكريتك. قلت لها حوجي، قلتي راكي مازلتي حيه، كنتي قلت لها مالك عقلك راح ولا شتي؟ قلت انا حسيتك متي، مالك يا بنيتي؟ قلت لها وين راكي؟ وين راني؟ قالت لي شتي، قالت لي خوتك شتا داروا فيا شتي، هذه هاكي عاقلة عليها، ها ما نعقلش، ها ما نعقلش، شيطوني ولا يطوني. قالت لي نسيهم ويعايروا فيا، يعايروني يعايروني. قالت لي حوايج ويعايروني. قلت على ما جيتيش عندي، صار ما كيش عارفتني وما كي عاقلة على صار ولا كي تلعبي فيها. قلت لي يا حي يا حي، شنو نلعب وش نخلي، هذه غير دعوتك. قالت لي خرجت فيا وصاي. قلت شوفي راني مسامحت لك، سمعتي؟ واخا ما طلبتيش السماح بصح راني مسامحت لك، معليش. قلت لها انا ربي يسقسيني عليك. قلت لها تروحي معايا؟ قالت لي وتديني. قلت لها نديك الا تروحي. وصارت ترفديني. قلت لها ما يعياك تفي رفدك الاخر كيتي انا. تما الا تروحي معايا يلا. وانا قالت لي شتا درت لك حتى انت كي بغيتي ديري لي؟ شوفي انا ربي راه موصيني عليك، انا ما نطيقش ما نجمش. كاين عقوق الوالدين كاين عقوق الابناء، انني مسامحت لك. عيت نقول عيت نقول عيت نقول، بصح انا فتني مسامحت لك. الا اسمح بي. قالت لي يا حي انا انت هي اللي سمحي لي. قالت لي، قال لي غبنتك. قالت لي انت هي سمحي لي. قلت لها تروحي؟ قالت لي نروح الا تهلاي فيا، ولا راكي بغيتي تخلفيها مني حاوجي. لا لا غير خليني هنا، راني غاي، راني مع صحاباتي هنا، راني درت الصحابات وراني تنجيبك تشوفيهم هذا الصحابات. ها جبتها وجيت جبتها للدار، ها قعدت عندي وزاد عليها المرض. مثلا داك ما جراو عليها المخلوقه ما فوتوا عليه، كانوا يدوا ذيك الشهرية بعدا ونجري عليها ونحط لهم. رجعوا قلت لها كلعي الوكالة، قلت لها لما كي دايرتها ها غير عطيتي لهم فاني شهر ربا. قلت لها هيا. ورحنا للمحامي قال لي نديروا لها ورقة في كامل قواها العقلية وكاع عند الطبيب الشرعي، وقال لي ونقلعوا الوكالة facilement. قال لي تقلعها تقلعها. ها جريت عليها قلعت لها. قالت لي قلعي لهم دوك الفراكات، قلعي لهم ما داروا فيا وهالشاشره اللي قلبي انقطع عليهم. انا قلت كنت هي الدايمه ونعرف راهي ذيك كانت الدايمه وبنتي هي الهايمه. قلت لها كوني حي غير حننتي فيا معليش. رجعنا ذيك الشهرية ولات تخلصها. قلت لها هذه ماكلتك وكسيك بيها وماكلتك وبدسي دسي. انا قلت لها المصروف راه كاين، الماكلة كاينه كاينه، بيك ولا بلا بيك. ها شديتها عندي، داروا يجوا يطلعوا عليها. انا من الباب نحاوزهم، تبدا معليش خلي راني نسمع في la voix. حي علي صار ما خرجتهمش في زوج في رحبه. نقولوا دوكا بنت عليكم، يقولوا هو انا عليه هاك عارفه النساء ما يبغوش يرفدوا العجوز. داروا يجوا يطلعوا داروا فيا حاله على الدراهم اللي قلعتهم لهم، من دراهم عندها. انا ما ديت دراهم من حوس عليهم، الفاني يفنى بنادم وراح محل دراهم. قعدت عندي 5 سنين وانا رفدتها حتى اللي توفيت. وكيما درت الجنازة على با درتها عليها. والديا ماتوا عندي وانا اللي دفنتهم، حضروا كي هما كالغريب. وهذه هي قصتي. ها كنت تسمعوا ودوا العبرة خياتي. عجبتيني كي جبتي والدك surtout هي ما خلي رضيتي الله، ما تحوسيش على العبد، العبد ماهوش راضي، ماهوش راضي انت علاه ترضي. لكن كي رضيتي ربي سبحانه وتعالى هي سقطتكم، رفدتها حتى الاخر لحظة. قلت لك الدقيقة التالية ولات تسلم على يدي، تقولي السماحة حواجه السماحة. نقول لها قلت لك راني سامحت لك قبل ما تطلبي بها مني، راني سمحت لك. وهذه هي قصة الاخت. قالت كنتي البنية، قالت لي ما عنده البنات ما عرفوه به مات، بنيه حنينه ورزقهم واسع، المؤنسات الغاليات ما خلاو ما بقاو في الشيرات. البنت ورده تاع الدار، حسها حس البنت دير حس في الدار، حس تاع شي حس. خاطش الولد غير يكبر ما تصيبش تغير هذا وين راه هذا. دايما الدار اللي عندها شاش هاي بنت خالي عندها مسكينه بسلامتهم راه 5 5 شيشره. قلتي ولا راه تقولي ما ولدتش. قلتي يخرجوا، قلتي الدار calme، قلتي غير ياكلوا ويروحوا خدمتهم ما زوجتهم ما والو مازالوا صغار. قلتي كاع ما نحس، قلتي calme. قلت لها شكرا يا بنتي، كراي من العشية معايا كي تجي من قرايتها وهي معايا وتحكي لي. ها والبنت لا يرزق كل خيتي كل واحد بنيه ولا وليد، والبنت زينة بالكم تنكروا البنات ما كاينش كي البنيات خيتي ورزقها واسع. البنات يقول لك احسنت تربيتهم دخلوك للجنة، شراكي باغية درتو الجامع حوايجي ولا ما درتوش. المهم هذه هي قصة الاخت، والله كما يقولوا الله يعطينا العقل، هذا ما كان. وان شاء الله بربي يرزق كل وليه كل محرومة من الذرية، الله يعطيك خيتي حتى يرضيك ويمنيك. قولي امين انت خيتي. الولاد زينين والله كما يقولوا ونس، يونسوا خيتي، واللي ما مداتهاش ربي رحمه الله واسعة وباب ربي دايما محلول ولا لا. المهم تهلاو في خيتي في رواحكم، احبكم في الله خيتي والله العظيم. ورانا حدا بعضنا، ما تنساوش خيتي دعموني غير ب j'aime للفيديو وتنساوه. الى قصة اخرى ان شاء الله، السلام عليكم.